عشان نديله ال 3D لوك بتاعه. وهنروح ببساطة كنترول ومسافة، وهاخد بول اكشن. بول اكشن طبعا انا مضايقني قوي المنظر بتاع المصاصيل دي، الماسكات دي، هنشيل دول. وفي البول اكشن اولا عايز اوريكم بس واحد هنعمل ايه. ادي تويست وادي روتيشن، الدي ان ايه خلص تمام، بس مش هتبقى كده. هروح الاول اهم حاجه البلابيز دي بتاع الكور دي كبيره قوي، فانا هروح للبول سايز وهاخد البول سايز صغيره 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 صغيره, صغيرة, صغيرة. بعد كده هاخد دي مثلا تكون 1 كده، عينيا هتبوظ، خليها 2 ونكبر حجم الكور بالشكل كده، والله يخليها 1 وممكن نكبر حجم الكور. طبعا ده كل ما بتكبر الحجم كل ما بتمسكه في بعضه اكتر. يعني في بقى حاجه اسمها السكاتر، السكاتر انت هتفكه بالشكل ده كده، بس انا مش عاوز افكه تمام. طبعا انا ممكن اديله روتيشن بحيث اروديته زي ما انا عايز تمام، وممكن اديله تويست، انا عايز اديله تويست. طبعا تويست هنا على اكس واي زد مش عارف حاجات كتير قوي تمام، فعايز تجرب على واي جرب على واي، بس واي كده مش هيعمل حاجه يعني. خلاص اهو هيفضل يتويست كده لغايه ما يبقى بالشكل اللي احنا شايفينه ده، فانا عايزه على اكس بس كتير قوي كده على اكس، هما بس هي لفتين ثلاثه تمام ماشي حاجه بالشكل ده كده تمام. تمام طبعا الروتيشن لو انا عملت روتيشن فانا هلاقيه بيلف زي ما انا عايز. طبعا اس ممكن اكبر السوليد دي شويه كده بس مش قوي يعني عشان ما تبكسلش مني في الاخر تمام. حاجه بال اللي احنا شايفينه ده ده شيء جميل تمام. البول سايز انا مش عارف هي حجمها كده تبقى كويسة ولا مش كويسة، بس افتكر ان حجمها كده هيبقى كويسة. فدلوقتي انا عايز، لو عايز ده يفضل يلف، بالمناسبة البتاع ده الافكت ده هو ريسبكتيف للكاميرا، يعني ممكن ان احنا بمجرد ما ننزل الكاميرا هنلاقي الدنيا معانا كويسة كويسة جدا يعني. كده جميل. طب انا عايز اديله اللوك بتاعه، عايز اخد البول سايز اكبر من كده كمان شويه كده مثلا، مش عايزه مستوي بالمنظر ده كده، فهحط هنا الروفن ايدجز تمام. والبوردر ممكن اكبر البوردر شويه، لا عايز اكله كده من بعضه، اكبر البوردر شويه، ممكن هنا روفن، ممكن هنا سبايكي، بس انا متهيألي روفن هتبقى احسن. هنا عندي السكيل تمام، انا عايز اقربها او ابعدها. هنا عندي ده ابتكر يبقى كده احسن افضل تمام. كومبلكس دي لو انا عايز ديتيلز، بس انا مش عايز ابينه مقطع يعني تمام، هو افتكر 2 أو 3 كويس كويس جدا. شاربن ايدجز لو انا عايزها شاربن، انا عايز اشاربن شويه، ما افتكرش ان انا هعمل حاجة تانية، افتكر احنا كده الدنيا بتاعتنا كويس، بتهيألي لو 3 هتبقى اظرف واحسن. طب جميل، بعد كده انا عايز اروح هنا على طول سيمبل تشوكر، هو بعد روفن ايدجز على طول سيمبل تشوكر، بس سيمبل تشوكر انا هعمله المرة دي عشان ارجع اجزاء بالشكل ده كده. انتوا عارفين انا كأني بعمل بوردر، لو انتوا خدتوا بالكم اهو شايفين ده البوردر ده اللي هو عشان اعمل الانر بتاع الدي ان ايه، يعني انا عايز اعمل زي دي كده زي الشيلد او الكبسول، ودي الانر بتاع الدي ان ايه، فانا عايز ازود ده شويه كده كده، انا زودت الانر الانر بتاعه، بس خلي بالك عشان مفيش هنا حته تقفل منك تمام. كده خلصنا من السيمبل تشوكر، عايز اعمل التحديده بقى بتاعه الكبسول، فانا هقول له هنا فايند ايدجز، والله فايند ايدجز ممكن تعمل له انفرت، ممكن تخليه كده بحيث هو كده يكون حدد، افتكر هو انفرت كده يكون اهو، هو ده اللي انا عايز اعمله بالمنظر ده كده اهو. كده بدات تحس ان جوه الدي ان ايه ده فيه حاجه، فانا ممكن ازود
ادي كده او اقلل بحيث زي ما انت عايز حسب اللوك اللي انت عايز تاخده مثلا. تمام كويس قوي. خلي بالك البول اكشن لو انت قللت في الحجم هتلاقيه بالمنظر ده كده، لو انا زودت تمام هلاقيه بالمنظر تمام. فانا افتكر ان انا هاخده لحد كده تمام. عايز ادي بروز احس ان دي بارزه، يبقى انا عندي كلر امبوس. بالمناسبه الافكت بتاع كلر امبوس وراح فين اهو كلر امبوس. الافكت ده انت ممكن تعمل بيه حاجه شبه البامب اللي انت بتعملها في 3D تمام. فانا ممكن اقول له كلر امبوس هلاقي بالمنظر ده كده. كلر امبوس الفكره عندي كلها في الريليف، عايز اطلع كده سنه بحيث يبان بس ان هو حاجة كده يعني. كونتراست ممكن اقلل كونتراست، ازود الكونتراست تمام. بلند ويز اوريجينال خف الافكت شوية. هنا الاخ ده تمام، ما تطلعهاش قوي عشان ما يبانش الفرق. افتكر هي كده كويسة جدا، ادي من غير وادي بالافكت. افتكر بلند اوريجينال كده كويسه. الكونتراست هنرفع الكونتراست شويه فيبقى بالمنظر ده كده. هو افتكر ان احنا هنعمل الت كليك على روتيشن وهقول له تايم في 20 مثلا. نشوف اهو اهو بدا يمسك في بعضه. طبعا هو ده مش صح تمام، حته انه يفك من بعضه كده تمام. ده مش اللي هو. يبقى احنا هنا مشكلتنا مع مين؟ احنا هنا مشكلتنا مع الروفن ايدجز. انا هاخد البوردر ده كده لان انا يهمني ان هو ما يفكش من بعض بالظبط. يبقى واخد الشكل اللي فيه اوبس فك اللي هو الحته دي. فهي بس الفكره في دي، هنشربنها شويه او نقللها شويه. السكيل يعني وانا هتست بس كده اشوف الدنيا ظروفها ايه. هاخد البتاع ده شويه بس كده كده كويس قوي. ممكن بقى السكيل براحتنا تمام زي ما احنا عايزين. تمام زي ما احنا شايفين بقى في شيلد بره وبقى في زي كبسول كبسول جوه. روفن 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 كده. افتكر ان ده لو علينا البوردر مش هنخسر حاجه، بس الافكت ده احنا عايزين نظبطه شويه لان مش عاجبني. والله انا ما انا فاكر عملتها بس هي كانت روفن تمام. هي كانت روفن وافتكر والله اعلم بالظبط هو كده. احنا في تمام قوي. ايوه جميل جدا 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 كده الدنيا تمام، مفيش فيها ادنى مشكله. حلو. نيجي بعد كده ازاي بقى هندي ده الكالر الكالر بتاعه. قبل الكالر بتاعه انا عايز اكسر الحده دي شويه، فهحط اللي هو الجوشن بلر بس بلارنس ولتكن كده. بعد كده انا عايز احط سي سي تونر عشان ادي الكالر. طبعا هياخد الكالر، خد بقى اللي انت عايزه يعني، ادي الكالر اللي انت شايفه مناسب. بس مشكله سي سي تونر انه لما ينزل هيعمل الحركه دي،
هتحس ان في لمعانات بالمنظر ده كده. وبرضو البول اكشن انا واضح ان انا محتاج ازود الحجم عشان فعلا ما يفكش من بعضه. ماشي. في نفس الوقت فايند ايدجز تمام زي ما احنا شايفين السي سي تونر عمل الحركه دي عشان اطفي اللمعه دي كده، لان اللمعه البيضه دي مش حلوه. في افكت اسمه سي سي بلاستيك، بس حط البلاستيك ده قبل التونر خلاص. الحلاوه في ده ان ده هنا بيعامل ده كانه زي ما يكون 3 دي كده. فانا عايز اروح في شيدنج دي، في هنا عندي حاجه اسمها امبيانت. بصوا بقى، هي دي الفكره، ان انا اقفل الكالرز دي. يعني الديفيوز ده مثلا انا عايزه كده، الامبيانت هو ده بقى اللي هتحكم في البرونز. يبقى انا كده ما خدتش اللمعه الوحشه قوي اللي كان يعني قبل ده. طبعا احنا زودنا الحجم بتاع البولز، لكن ده كده عندي الدنيا فيه تمام جدا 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 جدا. ده على فكره كده الاليمنت الاولاني اللي هو الدي ان ايه، وكده ابتكر الدي ان ايه كده خلصان. ماشي. هننقل بعد كده على الكاستمايزيشن بقى بتاع الدي ان ايه اليمنت، ان احنا نحط اللاير اللي بعدها فوقه.